انا عامل بلديه اشتغل. على راسي، نتشرف. الله يعطيك العافية، وهذا شرف. الامام علي يقول: نقل الصخر من قمم الجبال احب الي من ذلل الرجال. احسنت والله. يقول الناس لي في الكسب عار، فقلت العار في ذل السؤال. الله. فاشتغل بالسوق، تعرف عامل يعني، وجاني اتصال من الوالدة، عندي علاوي استوى صاير. فقالت الوالدة: جيب موزة العلاوي وياك. موزه. اي، الله كريم، احنا رواتب يعني مو ذيك، يعني الرواتب الحمد لله شقد والشكر. راتبك والله؟ ها؟ شقد راتبك؟ يعني 330، 325، قاعد يسوون. هسه راتبك الكلي؟ اي، قاعد يسوون ساعات ويضيفون يعني عليه مال التعب، ما يسمونه. ايوه، شقد صار؟ صار 325؟ لا، يعني يصير بال 360 شي. اي. كم دولار. سنة صار لك بهاي المهنة الشريفة؟ والله اني من 2009 اعتقد، 2008 هيك، اي. عمر. اي، اجور يومي، والنوبه الحمد لله حولونا على العقود، والنوبه ثبتونا بال 2016 اعتقد. صار تثبيت، اي. فقاعد اشتغل بالسوق مثل ما قلت لك، جانا اتصال من الوالده، فقلت لها الله كريم، قريب ما اريد احل. طلعت باكيت جقار اشرب جقاره، لقيت بس جقارتين عندي، شربت واحدة وظلت واحده. فالحمد لله والشكر، عندي ماي وجي بالسوق وربعي وهاي، لكن انا ما يعني. فاجيت لابو الموز ولد محمد صديق، الله يعطيه العافيه. السلام عليكم. السلام. قلت له: محمد، بيش الموز؟ قال: ب1000 وربع كيلو. قلت له: الموزه الوحدة اريد وحده تاخذها وياي علاوي. فقال لي: مسلم، شنو قضية؟ هي هو كله كيلو بعانات. فهنا قلت له: ما يخالف، اعطيني. فعير لي كيلو، قبل ما يعطيني اياه بعد اجى البيت براسي. قلت له: محمد. قال لي: ها. قلت له: تنشرب عانات شاريها بالدين. هو شار راسه علي، قال: ايه، هو يعرفني. قلت له: تنشرب عانات شاريها بالدين، يا علي العوز ويا يوصل بعد وين.